الله. بارك الله بارك الله. ما شاء الله. نزلا من غفور ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن ولا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع ولا تستوي الحسنة وما يلقاها إلا الذين صبروا
فاستعذ بالله إنه هو السميع العليم ومن آياته ومن